السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالتلاميذ لي زيليف ديال دوزيام اني باك ايكونومي و باك جيستيون كونطابل. ان شاء الله غادي نحاول انني نخدم معكم بوغ ليكزامان ناسيونال ديال هذا العام هذا 2020 اللي غادي يكون ان شاء الله في جويي. دونك غنخدم معكم لي ماتيغ اللي كتقراو. اول ماده غنبدا بها هي ليكونومي جينيرال اي ستاتستيك. نحاول اني نشرح لكم الكور في بليزيور بارتي، جميع لي بارتي ديال الكور اللي عندكم ان شاء الله في ليكزامان. اي ابري ان شاء الله من نكمل اكسبليكاسيون ديال الكور غنخدم معكم لي زيكزامان ناسيونو ونشرح لكم لا ميثود باش تجاوبوا على لي كيستيون ان شاء الله. دونك بالنسبه لهذا الفيديو ديال اليوم هو البارتي 1 اللي غيكون ان شاء الله خاص باول شابتر اللي عندكم اللي هو لو مارشي. هاد الشابتر ديال لو مارشي غنقسمو على دو ايبيزود. الابيزود الاول غيكون اليوم ان شاء الله اللي غادي نشرح فيه ديفينيسيون ديال لو مارشي و لي كومبوزون دو مارشي. ان شاء الله نزيد لكم ابري واحد الابيزود الثاني اللي غادي يكون فيه لي تيبولوجي ديال لي مارشي. دونك ان شاء الله غنبداو بلو مارشي. دونك اول حاجه نبداو بها هو ديفينيسيون. شنو كنعنيو بلو مارشي؟ دونك لو مارشي السوق بالعربيه اي تان ليو، c'est-à-dire واحد المكان lieu de rencontre de l'offre et la demande d'un bien ou d'un service sur lequel se fixent les conditions de l'échange اللي هما les prix et la quantité. دونك لو مارشي هو واحد لوندروا، واحد المكان اللي كيتلقى فيه لوفر، يعني لي زوفرور، يعني لي فوندور. لو فور هما لي فوندور، المهم غنشوفو ابري كاين دي زيكسيبسيون. اي لا دوموند يعني لي زاشتور ولا لي دوموندور دان بيان اي دان سيرفيس، يعني واحد الشخص اللي هو اوفرور كيجي كيقدم العرض ديال السلعه ديالو ولا مثلا السيرفيس ديالو، بالمقابل واحد الشخص اخر كيطلب هاد السلعه ديالو، كيطلب هاد الخدمه ديالو. دونك هاد لو مارشي هو داك لو ليو فاش كيتلاقاو هاد الجوج هادو. وفي لو مارشي فاش كيتفيكسا لي كونديسيون ديال ليشونج، يعني كيتفيكسا شحال البري ديال هاد لو بيان ولا السيرفيس وشحال الكونتيتي ايشونجي. باغ اكزومبل عندنا مثلا واحد السيد كيبيع مثلا لي فخوي، هذا واحد الفلاح عنده لي فخوي، انا بالمقابل غير كونسوماتور بغيت نشري هاد لي فخوي، كنمشي لو مارشي كنتلاقى مع هاد الفلاح، هو اوفرور وانا اشتور دوموندور. هو عنده واحد البيان اللي هو هاد لي فخوي. دونك في هاد لو مارشي كنتفقوا على لي كونديسيون دو ليشونج بيناتنا، التبادل بينات. دونك انا كنتفقوا على البري شحال يبيع ليا وشحال نشري عنده، وكنتفقوا اوسي على لي كونتيتي échanger. Donc هذا هو لو مارشي. دونك بالنسبه هاد لو تيرم ديال لو مارشي عنده دو سونس، كاين سونس كونكري اي سونس ابستري. دونك سونس كونكري كنبيعش c'est-à-dire signification réelle دو مارشي، يعني المعنى الحقيقي ديال المارشي. وكاين اوسي واحد لو سونس اللي هو ابستري، يعني ني با ريال، يعني غير فيكتيف، يعني وهمي. دونك يعني كيفاش سونس كونكري؟ يعني فريمون راه كاين هاد لو مارشي اي ريال، يعني هاد لو رونكونتر انتر هاد لي دو بيرسون ولا هاد لي دو اجون فوندور او دوموندور ولا اوفرور اشتو ريال، هذا سونس كونكري. ولكن الا كان ني با ريال يعني ما كيتلاقاوش ريالمون، donc هذا sens abstrait. Pour le sens concret قلنا المعنى الحقيقي. le marché est un lieu de rencontre réel، يعني أن المارشي هو واحد l'endroit ولا واحد المكان اللي كيتلاقى فيه réellement les offreurs يعني les vendeurs et les demandeurs يعني les acheteurs des biens et des services où se déterminent les prix et les échanges et les quantités échangées. يعني كيما قلت لكم قبيله، يعني ملي كنقولوا سونس كونكري سي دير راه ريالمون هاد لوفرور هاد الدوموندور راه تلاقاو في لو مارشي. كيما قلت لكم ليكزامبل ديال
هاد الفلاح اللي كيبيع الفخوي وواحد الكونسوماتور اللي كيشري من عنده، دونك كيتلاقاو غيالمون. باغ اكزومبل ليكزومبل ديال لي سونس كونكري، يعني مثلا السوبر مارشي، مارشي ديال لي فخوي، مارشي ديال لي ليغوم، باغ اكزومبل لا بورس، كلشي هادو سو سون دي كونسيرن لو سونس كونكري. باغ كونتر سونس ابستري، بالنسبه للسونس ابستري لو مارشي est un lieu de rencontre fictif, c'est-à-dire n'est pas réel. des offreurs يعني les vendeurs et les demandeurs acheteurs، يعني ما كيتلاقاوش غيالمون. يعني ما كنمشيش انا مثلا عند داك الفلاح وكنتلاقى معاه ديريكتومون غيالمون، مي فيكتيفمون، يعني واحد الحاجه اللي هي افتراضيه فيرتويال pour échanger des biens et services à un certain prix. L'exemple ديال sens abstrait نقدروا نهضروا على لي سيت دو فونت انترنت. دوك لي سيت اللي كيكونوا لي فونت انترنت عن طريق الانترنت، اللي مثلا بحال لي سيت ديال امازون، لي سيت ديال جوميا اكسيتيرا، يعني الكتروبرانيت اكسيتيرا. يعني هذا سي با ان رونكونتر اللي هو فيكتيف. دونك هنا هذاك لوفرور كيتلاقى بواحد الطريقه غير مباشره مع لو دوموندور باغ واحد الكانال اللي هو الانترنت. هذا ليكزامبل مثلا. Donc, c'est quoi la différence entre sens concret et le sens abstrait? Sens concret qui compte une rencontre réelle entre l'offreur et le demandeur. Par contre, sens abstrait qui compte le rencontre fictive, c'est-à-dire n'est pas réel, seulement virtuel. Donc, d'abord, on voit les composantes du marché. Qu'est-ce qui compose le marché? Le marché qui compose l'offre, la demande et aussi les prix. Donc on va l'offre, l'art. C'est quoi l'offre d'un marché? L'offre, c'est la quantité de biens et services que les vendeurs souhaitent vendre en contrepartie d'un prix. Ce sont des agents qui possèdent les produits. Donc l'offre هو الكمية ديال السلع وديال الخدمات اللي هادوك لي فوندور، يعني باغ اكزومبل لي زونتربريز، بالنسبه لي فوندور لوفر لي زوفر ولا لي فوندور مثلا هما الشركات ولا مول الحانوت ولا هذاك الفلاح اللي قلت لكم داك اللي كيبيع. دونك لوفر هو ديك الكميه ديال السلع والخدمات اللي هذاك البائع بغى يبيعها بمقابل ديال واحد البري، كونتر بارتي دان بري. Donc, بالنسبة للوفرور هما ce sont des agents qui possèdent les produits، يعني هما اللي كيملكوا هذاك لي برودوي. بالنسبة signification économique كنقولوا بأن l'offre des biens et services est une fonction croissante des prix، يعني هي واحد الدالة تزايدية دي بري، يعني كلما تزاد لي بري كلما تزاد l'offre، يعني كلما كان الثمن طالع كلما العرض كيتزاد. يعني هذاك الفوندور كيولي كيبيع اكثر السلعه ديالو. مثلا انا عندي باغ اكزومبل دي ستيلو، ملي كنشوف ان لي ستيلو الثمن ديالهم طايح في السوق ما كنزعمش انني نخرج السلعه بزاف باش نبيعها، علاش؟ حيت الا بعتها الا خرجت السلعه بزاف باش نبيعها نخسر. دونك لكن الا شفت انا الثمن ديال لي ستيلو طالعين، دونك كنولي كنخرج بزاف ديال السلعه باش نبيعها، علاش؟ لانني عندي ربح اكثر. يعني كلما كان البري كثر كلما لو فوندور كيدير لوفر كثر، علاش؟ لانه غادي يحقق دي بينيفيس كثر. C'est-à-dire que lorsque le prix au marché augmente, l'offre de la production des entreprises augmente. يعني العرض ديال الانتاج كيزيد. هذا كيتسمى لا لوا جينيرال دو لوفر. ابخي غنشرحو لكم يعني شنو السينيفيكاسيون ديال ان لوفر ايت اون فونكسيون كرواسون دي بري. يعني ان البري هو اللي كيحدد لينا شحال لوفر ديال لونتربريز. يعني كلما تزاد لي بري في لو مارشي كلما لوفر كيتزاد، علاش؟ لان هاد لونتربريز كتولي كتربح اكثر. دونك هذا هو لا كورب دو لوفر. دونك كتلاحظوا بانه واحد الفونكسيون كرواسونط، ها واحد لا دروات اللي هو كرواسونط تزايدي. دونك دابا غنشوفوا لي لاسيسيتي دو لوفر. بالنسبه لهاد لاسيسيتي دو لوفر عند الناس ديال ليكونومي. دونك قلت لكم هاد لابارتي ديال الاستيسيتي عند الناس ديال ليكونومي. دونك ليلاستيسيتي دو لوفر او المرونه ديال العرض. ليلاستيسيتي بالعربيه المرونه.
هاد l'élasticité c'est un terme très important dans l'économie parce que هاد l'élasticité هي باش كان ميزوري l'effet ديال دي فاريابل على واحد لي فاريابل اللي كندرسوه. دونك سي كوا l'élasticité de l'offre؟ c'est la sensibilité يعني الحساسية ولا la réaction de l'offre. c'est la sensibilité de l'offre des biens et services face à une variation du prix. يعني شنو هو ردة الفعل ديال العرض ولا شنو هو الحساسية ديال العرض ديال لي بيان سيرفيس face à une variation du prix. يعني إلا تزاد البري بواحد في المية ولا تزاد بواحد لوطو شنو هو التأثير ديالو على l'offre ديال l'entreprise. c'est-à-dire qu'il mesure l'effet exercé par la variation du prix sur la quantité offerte au marché. يعني ملي كنقولوا l'élasticité du prix هو la mesure ديال l'effet exercé par la variation du prix sur la quantité offerte au marché. يعني شنو هو التأثير، يعني التأثير ديال الزيادة ولا التغير ديال البري على هذاك لا كونتيتي اوفرت او مارشي. يعني مثلا نشوفوا باغ اكزومبل ليكزومبل ديال لونتربريز اللي كتبيع لي ستيلوات. دونك ملي كنقولوا لي لاستيتي دوفر كنحسبوها كنشوفوا شنو هو التأثير ديال لا فارياسيون ديال البري، مثلا الزيادة ديال الثمن ديال الستيلوات ولا النقصان ديال، حيت نقولوا لا فارياسيون يعني كيتزاد ولا كينقصوا، ولا النقصان على لوفر اللي كتبيع لونتربريز. مثلا انا ستيلوات الا شفتهم تزاد الثمن ديالهم مثلا ب100%، مثلا كانوا كيتباعوا بجوج دراهم، مثلا الا كان البري جوج دراهم كنت كنبيع مثلا 200 بياسه، كنخرج 200 بياسه للبيع. ولكن الا شفت البري تزاد مثلا ب100% ولا 4 دراهم، دونك غنزيد لا كونتيتي اللي غادي نبيع. دونك الالاستيسيتي هي اللي كنحسبوا بها شحال الا تزاد مثلا البري بواحد البورسونتاج يعني 1%، بشحال كيتزاد لا كونتيتي ولا بشحال كتنقص لا كونتيتي اللي اوفرت او مارشي بالنسبه لهاد البيان اي سيرفيس. دونك الطريقه باش كتحسب l'élasticité prix هي لا فارياسيون لو طو دو لا فارياسيون ديال لوفر لا كونتيتي اوفرت على لو طو ديال لا فارياسيون ديال البري. يعني لا فارياسيون ديال لا كونتيتي على الكي ولا لا فارياسيون دي بي على بي، ولا نقدروا نديروها الطريقه لا فارياسيون ديال لا كونتيتي على لا فارياسيون دي بي في بي على لا كونتيتي. بالنسبه لهاد الشيء غندير لكم دي زيكزيرسيس بالنسبه للناس ديال ليكونومي خاص بهم. دونك بالنسبه للانتربريتاسيون ديالها، الا كانت الاستيسيتي بري كتساوي واحد، سيتاكو الا تزاد الا كانت واحد لا فارياسيون دو 1% ديال لي بري، الا تزادوا لي بري ب 1%، يعني ان لا كونتيتي اوفرت هي كتزاد ب 1%. فهاد لوكا هذا شنو هو لا ناتور ولا الفورم ديال لوفر؟ كنقولوا لوفر اي دي لاستيسيتي انيتير، يعني ان البري و لوفر كيتزادوا بنفس الانيتي واحد. الا كانت الالاستيسيتي بري كبر من واحد، يعني انه الا زاد البري بواحد 1% لوفر كيتزاد اكثر منه، يعني كيتزاد اكثر من 1%. دونك نقولوا ان لوفر اي الاستيك يعني مرن، يعني غير واحد الزياده بسيطه ديال البري كيخلي ان الفوندور كيزيد لا كونتيتي اللي كيبيع. اما الا كانت الالاستيسيتي بري اصغر من واحد يعني نيجاتيف، يعني هنايا المهم ماشي نيجاتيف يعني اصغر من واحد، يعني محصوره بين 0 و 1، هذه بالضبط محصوره بين 0 و 1، يعني ان الزياده ديال البري ب 1% كي لا كونتيتي اوفرت كتزاد بواحد النسبه اللي هي اقل من 1%. كنقولوا لوفر اي انيلاستيك يعني ماشي مرن. اما الا كانت الالاستيسيتي بري كتساوي 0، دونك كنقولوا ان الزياده لا فارياسيون ديال البري ما كيكون عندها حتى شي تاثير على لا كونتيتي اوفرت. بالنسبه لهاد الكا هادي، بالنسبه لهادي يعني ان الزياده ديال البري ما عنده حتى شي تاثير على لوفر، يعني واخا يزاد البري كيف ما تزاد لوفر كيبقى ريجيد. داكشي علاش بالنسبه للفورم دو لوفر كنقولوا لوفر اي بارفيتمون انيلاستيك ولا لوفر اي ريجيد. دونك بالنسبه للشكل ديال لا كورب ولا لا دروات ديال لوفر كيكون دروات اللي هو فيرتيكال. دونك بالنسبه للحاله الاخيره الا كان الالاستيسيتي ديال لوفر كتكون تساوي بليس لانفين يعني شي رقم كبير، دونك هنا كنقولوا ان الزياده ديال البري ب 1% كيكون لا رياكسيون ديال لوفر كيكون واحد لا رياكسيون اللي هي كبيره، يعني راه تزاد غير البري مثلا غير بدرهم
كتلاحظوا بان لوفر ديال لونتربريز كيتزاد بواحد الوتيره سريعه، كنقولوا ان لوفر اي بارفيتمون الاستيك، يعني كيكون واحد لا droite اللي هو droite اوريزونتال. دونك بالنسبه لهادشي ان شاء الله غندير لكم دي زيكزارسيس فيه. دابا غنشوفوا لا دوموند. دوزيام كومبوزونت بالنسبه لو مارشي هو لا دوموند. سي كوا لا دوموند؟ الطلب. La demande correspond à la quantité de biens et services que les demandeurs acceptent d'acheter en contrepartie d'un prix. يعني أن la demande هو ديك الكونتيتي، يعني الكمية ديال السلع والخدمات اللي لي زاشتور يعني لي دوموندور، مثلا حنا لي ميناج لي كونسوماتور كان اكسبتو باش نشريها كونتر بارتي دان بري. يعني بالنسبة لا دوموند هو كيمثل البري ماكسيمال que l'acheteur accepte, ou la quantité maximale que l'acheteur accepte pour chaque niveau de prix. يعني مثلا إلا كان البري كيساوي مثلا هذا على كونتيتي اللي غنشري هي هادي، دونك هذا هو لا دوموند، يعني ديك الكمية اللي كيشري لو دوموندور ولا لاشتور pour chaque unité de prix ولا pour chaque niveau de prix. دونك لا دوموند هو العكس ديال لوفر، هو اون فونكسيون ديكرواسون دي بري، يعني عكس ديال لوفر، حيت حنا لي كونسوماتور كلما كان الثمن ناقص كلما كنشريو كثر. يعني باغ اكزومبل انا مشيت بغيت نشري مثلا دي فروي، بغيت نشري مثلا لو بوم، دونك مشيت لقيت لو بوم ب 40 درهم الكيلو، دونك غنمشي نشري غير كيلو واحد حيت هو غالي 40 درهم. ولكن الا مشيت نهار اخر وتلقيت ان لو بوم داير غير 10 دراهم، دونك تنقص البري، دونك انا غنزيد لا كونتيتي ديالي، غنزيد لا كونتيتي اللي كنشري. داكشي علاش كنقولوا اون فونكسيون ديكرواسونت، يعني كاين واحد الغولاسيون اللي هي انفيرس اي ديكرواسونت اي نيجاتيف اونتر لو بري اي لا دوموند دان بيان. يعني كلما نقص البري كلما كنزيد كثر، والعكس كلما زاد البري كلما كنشري اقل. دونك هذه هي. C'est-à-dire lorsque le prix au marché augmente, la demande des ménages diminue. Il est تزاد في المارشي الناس كينقصوا لا دوموند ديالهم. et l'inverse يعني كلما نقص البري كلما لا دوموند تزاد. حنا كنتكلموا على لوا جينيرال دو لا دوموند نهضروا. دونك هذا هو ريبريزونطاسيون غرافيك الا كتلاحظوا، هو كورب اللي هو ديكروسونت ولا دغوات اللي هو ديكروسونت، يعني كلما تزاد البري كلما لا دوموند كينقص، وكلما نقص البري كلما لا دوموند كيتزاد. دابا نشوفوا ليلاستيسيتي دو لا دوموند، هذه عند الناس ديال ليكونومي لا ميم شوز كيف ما قلنا. ليلاستيسيتي هي كنشوفوا لا رياكسيون ديال اون فاريابل فاس ا اون فارياسيون دو زوطخ فاريابل. دونك ملي كنهضروا على ليلاستيسيتي دو لا دوموند ني بيان سور كنقولوا بان شنو هو داك التاثير وشنو هو رده الفعل ديال لا دوموند دان بيان اي دي سيرفيس فاس ا اون فارياسيون دي بري. يعني الا تزاد البري ولا تغير، يعني زاد ولا نقص، شنو هو التاثير ديالو على لا دوموند. دونك سي لا سونسيبيليتي دو لا دوموند دي بيان ان سيرفيس فاس ا اون فارياسيون دي بري، يعني شنو هو ديك الحساسيه ولا رده الفعل ديال لا دوموند ديال الكونتيتي اللي كي اكسبتي باش يشريها واحد لو دوموندور الى تغير البري. وديما كنخدموا على 1%، c'est-à-dire qu'il mesure l'effet exercé par la variation de prix sur la quantité demandée au marché. يعني كيقيس داك التاثير ديال التغير ديال البري على لا دوموند او مارشي، يعني تزادوا الاسعار في السوق شنو هو ردة الفعل ديال لا دوموند. دونك الالاستيسيتي دو لا دوموند هو لا فارياسيون ديال لا دوموند اون بورسونتاج، يعني داك لوطو باش كيتغير لا دوموند كنقسمو على لوطو دو لا فارياسيون ديال البري، يعني البري باش كيتغير. دونك يعني لا فارياسيون ديال دوموند على لا دوموند لا فارياسيون دو بري على البري. دونك غنوريكم دي زيكزامبل بور لي كالكيل. دونك بالنسبه للاستيسيتي بري نورمالمون هي كتكون ديما نيجاتيف، ولكن كاين دي زيكسيبسيون غنشوفوه. ليلاستيسيتي دو لوفر كتكون بوزيتيف، باغ كونطخ ليلاستيسيتي دو لا دوموند كتكون نيجاتيف، ولكن كاين دي زيكسيبسيون نشوفوهم. دونك هنا كاين 4 سيتياسيون بوسيبل بالنسبه للانتربريتاسيون. الا كانت عندنا دونك ديما كنديروا بالنسبه للانتربريتاسيون كتكون حسب لا فالور ابسولي القيمه المطلقه، يعني الا خرجت لي مثلا ناقص واحد كنحسبها واحد. دونك الاستيسيتي الا كانت القيمه المطلقه كتساوي صفر كنقولوا لا دوموند اي ريجيد او بارفيتمون انيلاستيك، يعني الا تزاد البري ولا نقص
لا دوموند ما كيتاثرش. هادشي كيكون بوغ لو كا دي مثلا ديال لي بيان ديال بروميير نيسيسيتي، يعني شي حاجه ضروريه للحياه، واخا يتزاد الثمن ديالها دونك حنا داكشي اللي كنستهلكو كيبقى هو ما كيتغيرش. مثلا بحال الالكتريسيتي ولا لو ولا الماء، مثلا داك الماء لي فاكتور ديال الالكتريسيتي ولا الضو، يعني واخا يتزاد الثمن داكشي اللي كنستهلكو كيبقى هو. علاش؟ لان حاجه ضروريه بالنسبه لينا. ولا مثلا السكر ولا مثلا الفارين ولا شي حاجه بروميير نيسيسيتي، يعني واخا نقولوا لا دوموند ريجيد، يعني لا دوموند ما كيتاثرش، يعني لا كونتيتي اللي كيشري واحد لو كونسوماتور ما كتاثرش بالتغير ديال الاسعار. واخا الاسعار يتزادوا ولا ينقصوا داكشي اللي كنشريو كيبقى هو. الا كانت الالاستيسيتي كتساوي واحد، يعني القيمه المطلقه دي كتساوي واحد، نقولوا لا دوموند اي دي لاستيسيتي انيتير، يعني داكشي كيكون انيتير، يعني الا تزاد البري بواحد في المية كنقص لا كونتيتي اللي كنشري بواحد في المية. الا تزاد البري بمية في المية كنقص لا كونتيتي اللي كنشري مية في المية، داكشي كيكون انيتير بنفس لي زينيتي. الا كانت الاستيسيتي كبر من واحد كنقولوا لا دوموند اي الاستيك، يعني مرن، يعني كيتزاد البري مثلا بعشرة في المية، هداك الشيء اللي كنشري كنقصو بعشرين في المية، يعني كتر. الا كانت الالاستيسيتي محصوره بين صفر وواحد قيمه مطلقه نقولوا لا دوموند اي انيلاستيك، يعني ان الزياده ديال ولا النقصان التغير ديال البري بواحد في المية كيسبب لنا واحد التغير ديال لا دوموند بواحد النسبه اللي هي اقل من واحد في المية. دونك هنايا غنخدم لكم واحد ليكزومبل. حنا عندنا une entreprise attestée de prix sur 2 périodes, 2 mois. Les résultats sont les suivants. Donc عندنا le prix de vente unitaire, la quantité vendue. المهم راه la quantité vendue هي لا دوموند، اصلا لا دوموند راه كيساوي لوفر بالنسبه للمارشي. دونك عندنا 2 mois de période ام واحد و ام جوج. دونك عندنا البري في الشهر الاول 15 اورو والبري في الشهر الثاني 20 اورو. دونك البري راه تزاد. شنو كنلاحظوا؟ لا كونتيتي فوندي يعني دوموندي 500 ولا 450 نقصات، يعني تزاد البري لا دوموند نقص. دونك كنحسبوا لا فارياسيون اون بورسونتاج. كيفاش كتحسب لا فارياسيون اون بورسونتاج؟ كنشدو ديك الزياده اللي تزاد، بشحال زاد البري، كان 15 ولا 20 زائد 5، دونك ها هي بوزيتيف زائد 5، وكنقسموه على البري الاول وكنضربو في 100، يعني 5 على 15 يعني 0.33 وكنضرب في 100 كتعطيني 33.33%. دونك بليس يعني خرجت لي بوزيتيف. هاي الطريقه باش كنشدو، كتشوف بشحال تزاد ولا بشحال نقص. هنا عندنا ديما هذا ناقص هذا كيعطينا زائد 5، هاد زائد 5 كنقسمو على 15 كتعطينا 0.33 وكنضربها في 100 كتعطيني 33.33%. لا ميم شوز غنديروها بوغ الكونتيتي فوندي ولا دوموندي. يعني الى شفتو كانت 500 ولا 450 شنو نقصات ب50. دونك داكشي اللي درنا ناقص 50 كنقسمو على هذه الاولى 500 ناقص 50 على 500 هي 0.1. دونك غنضربوها في 100 تعطينا ناقص 10% حيت نيجاتيف. دونك قلنا الالاستيتي هو لوطو ديال لوطو هنا هذا ناقص 10 على هذا لوطو هذا زائد 33. دونك كيخرج ليا ناقص 0.33. دونك هذا هو الالاستيسيتي. بالنسبه للانتربريتاسيون كنشوفوا القيمه المطلقه، هاد 0.33 هي محصوره بين 0 و 1. دونك لا دوموند اي الاستيك. بالنسبه للانتربريتاسيون كنقولوا سي لو بري اوغمونت دو 1%، الا زاد البري ب 1% بواحد الدرهم ب 1% مثلا، لا دوموند ديميني دو 0.33%. دونك هنا دابا نشوفوا نهضروا على لا لوا دو لوفر اي لا دوموند. بوغ لا لوا دو لوفر اي لا دوموند هو واحد الكونسيبت اللي هو ديال لي ليبيرو لي كلاسيك لي نيو كلاسيك هما اللي داروه. دونك القانون ديال العرض والطلب، يعني ان في المارشي كيسيروا هاد الميكانيزم ديال لوفر اي لا دوموند. شنو كنعنيو بلا لوا دو لوفر اي لا دوموند؟ La loi de l'offre et la demande représente le modèle principal de l'économie de marché. لأن بالنسبة للإيكونومي كاين جوج الأنواع ديال الإيكونومي، كاين ليكونومي دو مارشي وكاين ليكونومي بلانيفي. بالنسبة للإيكونومي دو مارشي هو une économie est caractérisée par la liberté
de l'économie, c'est-à-dire que l'économie est basée sur les mécanismes de le libre jeu de l'offre et la demande, son intervention de l'État. يعني أن l'économie نقول l'économie d'archi يعني أن الاقتصاد كيسيروا هذاك الميكانيزم ديال l'offre et la demande بلا تدخل الدولة. يعني الدولة كتكون بعيدة على l'économie. Par contre, une économie planifiée ou une économie qui est caractérisée par une forte intervention étatique. يعني كيكون فيه واحد التدخل ديال الدولة في الاقتصاد. يعني ما كاينش هاد لا لوا دو لوفر لا دوموند، الدولة هي اللي كتدخل في l'économie. دونك قلنا بالنسبة لا لوا دو لوفر لا دوموند représente le modèle principal de l'économie de marché et repose sur l'équilibre de la quantité des biens offerts et la demande dans certains biens. يعني أن l'équilibre بالنسبة للمارشي entre les biens pour un bien entre l'offre et la demande. داك التوازن ديال السوق كيسيروا العرض والطلب. يعني داكشي اوتوماتيكمون تيكون بالعرض والطلب. التوازن ليكيليبر كيكون بالعرض والطلب يعني ان البري اي لا كونتيتي ديال لو مارشي كيحددها لوفر اي لا دوموند. يعني كلما تزاد لا دوموند البري كيطلعوا والعكس اكسيتيرا. دونك عفوا قلت لكم كلما تزاد لا دوموند كلما تزادوا لي بري لا دوموند كينقص والعكس. كلما نقصوا لي بري لا دوموند كيتزاد. وبالنسبه للوفر كلما تزادوا لي بري لوفر كيتزاد، كلما نقصوا لي بري l'offre كينقص. Donc le taux ayant une influence sur les prix de ce bien suivant l'importance de l'offre et la demande. يعني ان سواء l'offre سواء la demande كيأثروا على لي بري. مثلا نجينا على المارشي لا دوموند ما كاينش، كاين السلعه وما كاين اللي يشريها، ما كاينش اللي يشريها. دونك هذاك لاشتور il est obligé انه باش ينقص البري ديالو باش يقدر يبيع السلعه. دونك بالنسبه هاد الميكانيزم ديال لوفر اي لا دوموند باش تفهموا مزيان الوضع لوفر لا دوموند، يعني انه ملي كيكون عندنا مثلا في ان مارشي مثلا البري طالعين، دونك البري طالعين كيكون لوفر كتير، ولكن كيجيو لي دوموندور كيشوفوا ان لا كونت البري طالعين بزاف ما يقدروش يشريو. دونك شنو كيدير ملي كيشوف هذاك لونتربريز اللي كتبيع ملي كتشوف ان البري طالعين ولوفر ديالها كتير ولكن من الناس ما كاينش كيشريو، شنو كدير؟ كيجي هاد لا لوا دو لوفر لا دوموند كينقص لنا البري. يعني كنخدموا بالميكانيزم ديال لا فليكسيبيليتي دي بري. لي بري سون فليكسيبل، يعني ممكن انهم ينقصوا ويزادوا. دونك كينقصوا لي بري باش يقدروا ان الناس يشريو. دونك اون فوا لي بري كينقصوا لا دوموند كيتزاد. باش pour que le marché soit fonctionné par le mécanisme de la loi de l'offre et la demande, il faut باش يكون واحد لو مارشي يتفونكسيونا par le mécanisme de la loi de l'offre et la demande, il faut qu'il y ait deux conditions. اول كونديسيون خصنا تكون عندنا une concurrence pure et parfaite. Une concurrence pure et parfaite les 5 conditions ديالها: l'atomicité, l'homogénéité, libre entrée et sortie de marché, la transparence et la fluidité. Donc هادشي باقي نهضروا عليكم عليه. ضروري خاصنا تكون عندنا une concurrence pure et parfaite. Et aussi l'offre et la demande doivent être parfaitement élastiques. L'offre et la demande خاصهم يكونوا parfaitement élastiques. C'est quoi parfaitement élastique? C'est-à-dire grande sensibilité de l'offre et la demande face aux variations de prix. يعني كتغير البري غير شي شويه l'offre et la demande هما كيتاثروا. دونك هذه هي forte ou la parfaitement élastique ou la fortement élastique. Donc à demander les deux conditions pour que le mécanisme de la loi et de l'offre soit fonctionné dans un marché. Donc on va d'abord les exceptions de la loi de l'offre et la demande. شنو هما les exceptions ديالو؟ l'offre et la demande عنده des exceptions. قلنا بان بالنسبه للوا دو l'offre et la demande بالنسبه للوفر الا تزادوا لي بري لوفر كيتزاد، بالنسبه لا دوموند الا تزادوا لي بري لا دوموند كينقص، والعكس الا نقصوا لي بري لا دوموند كيتزاد. ولكن كاين دي زيكسيبسيون. اول اكسيبسيون هو لانترفونسيون دو ليتا.
يعني واحد ليكونومي حيت قلنا لا لوا دو لوفر لا دوموند هذا هو قلنا فونكسيون برينسيبالمون دون ليكونومي دو مارشي. قلت لكم ليكونومي دو مارشي كتكون لانترفونسيون دي ايتاتيك كتكون تري فيبل يعني الدوله ما كتدخل في الاقتصاد. دونك لي زيكسيبسيون ديالو هو لانترفونسيون دو ليتا يعني ملي كيكون واحد ليكونومي بلانيفي يعني كاركتيريزي بار une forte intervention de l'État. Donc la loi de l'offre et la demande ne fonctionne pas. Elle ne fonctionne pas parce que l'État fixe les prix. L'État qui dit la fixation des prix. On a de la fixation des prix qui dit l'État entrave le mécanisme de la loi de l'offre et la demande. Lorsque l'État intervient dans l'économie, il peut entraver la loi de l'offre et la demande par la fixation des prix. L'exemple pour les biens de première nécessité المواد الأساسية يعني بحال الدقيق السكر هاد المواد الغاز البوتاغاز اكسيتيرا. دونك ملي كيكون مثلا لو مارشي ديال السكر ولا مثلا ديال سميتو راه لي بري كيبقاو فيكس يعني واخا يتزاد الطلب ولا يتزاد العرض ولا سميتو الاسعار كيبقاو ثابتين. علاش؟ لان الدوله مدخله في ليكونومي. الدوله دارت واحد لا فيكساسيون دي بري دونك ما كيتزحزحش يعني ان ملي كيكون واحد لا فيكساسيون دي بري باغ لانترفونسيون دو ليتا كنلاحظوا بان كيكون لا لوا دو لوفر اي لا دوموند نو فونكسيون با. دونك هذا اكسيبسيون. aussi parmi les exceptions la symétrie de l'information. La symétrie de l'information c'est-à-dire l'absence de la transparence. حيت قلنا ان parmi les conditions de la fonctionnement ديال la loi de l'offre et la demande هو la concurrence pure et parfaite. Ou parmi les hypothèses ou les conditions pour que un marché soit en concurrence pure et parfaite, c'est la transparence. La transparence, c'est-à-dire l'information est parfaite, l'information est complète. يعني أن les offreurs et les demandeurs كتوصلهم المعلومة كاملة. أنا مثلا كنعرف les conditions ديال لي مارشي، كنعرف لي بري، كنعرف شحال ديال لا دوموند كاين، كنعرف لي كونكورون ديالي لي بيان ديالهم، لا كاليتي ديالهم، كنعرف بزاف ديال الحوايج يعني كتوصلني المعلومه. اي اوسي بور لي دوموندور يعني لي زاشتور عارفين لي كونديسيون دو مارشي، كنعرف لي بري، كنعرف شحال من حاجه. دونك ملي كيكون عندنا اين اسيميتري دانفورماسيون يعني المعلومه ني با كومبليت ني با بارفيت، المعلومه ما كتوصلناش. Donc, parmi les exceptions de la loi de l'offre et la demande. L'exemple هو marché des voitures d'occasion. Et les voitures d'occasion là, les voitures de Le Mans qui تسمى بالانجلي. Donc يعني مثلا انا بغيت نشري une voiture d'occasion، انا راه ما كنعرفش هذاك لو فوندور اللي كيبيع ليا راه ما كيعطينيش لانفورماسيون بارفيت. يعني كتكون واحد لا سيميتي دانفورماسيون، ما كيعطينيش المعلومه كامله. تيقول لي الطوموبيل ديالي راه مزيانه، راه بونيطا، كاليتي باقي صحيحه ولا داكشي، ولكن واش عطاني لانفورماسيون بارفيت؟ ما عطانيش. دونك هنا كيكون عندي واحد الشك، يعني كنوقع في واحد سيليكسيون ادفيرس كتسمى، يعني نقدر ما نطيقش فيه حيت ما عطانيش المعلومه. دونك هذا باغمي لي زيكسيبسيون ديال لا لوا دو لوفر لا دوموند. اوسي عندنا ايفي دو جيفن. Effet de Giffen qui compte pour les biens inférieurs. Un bien de Giffen ou le bien inférieur, d'après Robert Giffen, est un type de bien de première nécessité. L'exemple, le pain, le khobz. Lorsque son prix augmente, cela réduit assez fortement le pouvoir d'achat des consommateurs pour les forcer pour équilibrer leur budget, à renoncer à d'autres biens de substitution plus coûteux, exemple la viande, et reporter leur demande sur le premier produit. يعني ان بيان دو جيفن ولا ان بيان انفيريور كيتسمى يعني واخا يتزاد الثمن ديال السلعه، حيت قلنا مثلا في لا لوا دو لوفر اي لا دوموند، مثلا لا دوموند لورسك لو بري دان بيان كيتزاد لا دوموند ديالو كينقص. مثلا لا فيوند تزاد الثمن ديالو، ما بقيتش غنشري نفس الكونتيتي اللي كنشري. ولكن بوغ ان بيان دو بروميير نيسيسيتي مثلا لو بان ولا لو بوم دو تير، بطاطس، هادو سو سون دي بيان دو بروميير نيسيسيتي. مثلا لو بان تزاد الثمن ديالو، شنو كنديرو حنا ككونسوماتور؟ الا ما كنتبعوش لا لوا دو لوفر لا دوموند، نو، هذا اكسيبسيون. واخا كيتزاد الثمن ديال الخبز، شنو كيدير لي كونسوماتور؟ كيتخلاو على مثلا شي حاجه اللي هي غاليه، مثلا لا فيوند،
وكيزيدو يشريو كتر لو بان. دونك هذا un mieux de chiffon. Et aussi il y a exception des effets de Veblen. Effet de Veblen pour les biens du luxe, يعني les biens supérieurs, شي حاجة اللي هي هوت كام كتسمى. D'après Thorstein Veblen, l'économiste, est un type de bien du luxe. Lorsqu'il n'est pas assez cher, c'est-à-dire que son prix ne reflète pas son positionnement haut de gamme, sa demande est faible, soit car la qualité perçue est inférieure, soit parce qu'il n'est plus un symbole de statut. Lorsque son prix augmente, sa demande augmente. Et aussi, on parle alors d'effet de Veblen ou effet de démonstration. يعني un effet de Veblen qui connaît pour les biens du luxe. يعني شي حاجة de haut de gamme, شي بارفان غالية, شي voiture de bonne qualité, شي حاجة غالية, واحد لوطيل دو 5 étoiles. هنا كاين واحد الفي هو بسيكولوجيك. يعني هاد الناس هادو الحاجة مثلا هاد لوطيل ولا هاد الفواتور من الثمن ديالها كينقص, هو ما بقاش كيشريها, ما تيشريهاش, كينقص لا كونتيتي اللي كيشري فيها. علاش؟ حيت هو عنده واحد الفكره في راسو تيقول لي ان الثمن الحاجه اللي هي كتكون البري ديالها انفيريور لا كاليتي ديالها كتنقص. ولكن بالعكس ملي كيشوف هاد الحاجه زاد الثمن ديالها كيمشي يشريها. مثلا شي لوحه فنيه كيطلع الثمن ديالها كيمشي يشريها. علاش؟ لانه عنده واحد الحاجه في راسو كتقول ليه بان حاجه كلما تزاد الثمن ديالها كلما لا كاليتي كيتزاد والعكس. دونك هذا هو ليفي دو فيبلن. دونك دابا غنشوفو اخر حاجه بالنسبه لي كومبوزونت هو لو بري هو الثمن. سي لا كونتربارتي, المهم هذه لا كونتربارتي غير نكتبها مزيان. Le prix est la contrepartie monétaire que l'acheteur veut donner ou le vendeur accepter pour recevoir pour réaliser l'échange du bien ou service. Donc le prix est la contrepartie, le مقابل المالي monétaire المادي que l'acheteur veut donner, donc le مقابل المادي اللي l'acheteur كيعطيه و le vendeur كيأكسبتي كيقبلو باش يديروا l'échange. مثلا انا باغي نشري واحد الستيلو كيدير 2 دراهم. البري هو داك المقابل باش كناخذ به هاد الستيلو, وهو المقابل اللي كيأكسبتي هذوك لو فوندور باش يبيعوا ليا. دونك لا رونكونتر اونتر لا كورب دو لوفر اي لا كورب دو لا دوموند, هاد الالتقاء بيناتهم هذا هو l'équilibre دو مارشي, permet d'atteindre l'équilibre c'est un marché. Ainsi le prix et la quantité d'équilibre, يعني le prix du marché est déterminé par la confrontation entre l'offre et la demande, la rencontre entre l'offre et la demande. Donc هذا هو le prix du marché. المهم ماشي غنديطايو فيه ان شاء الله مزيان, نهضروا على لي تيبولوجي دو مارشي. دونك غنشوفوا اخر حاجه هو شنو هو لو رول لو بري dans une économie de marché, حيت حنا كنهضروا على l'économie de marché. Le prix est la variable première d'ajustement dans une économie de marché. Le système de prix joue un rôle déterminant dans les décisions des agents économiques en assurant plusieurs fonctions. Pour une économie de marché, une économie caractérisée par une faible intervention étatique, الدولة ما كتدخلش في l'économie, يعني أن l'économie كيسيروا لو marché. le prix هو واحد الفاريابل, واحد المتغير اللي هو أساسي اللي هو اللي كيحدد ليا ليكيليبر في لو marché. دونك يعني أن l'équilibre du marché est déterminé par le système des prix. يعني les entreprises كيحدوا l'offre ديالهم بلي prix, les demandeurs كيحدوا la quantité اللي كيشروا بلي prix, يعني ان l'économie بصفة عامة لي prix هو اللي كيحدوا. دونك هاد لي ديسيزيون ديال les agents en assurant plusieurs fonctions. أول حاجة l'information, يعني les prix عنده plusieurs fonctions. Les prix c'est l'information, معلومة. Les prix sont destinés quand à la rareté relative des biens ou des services. يعني les prix راه تعطينا معلومة, يعني un bien اللي كنلقاو الثمن ديالو طالع يعني c'est-à-dire que هاد le bien est un bien rare, الثمن ديالو طالع دونك ولا قليل. Par contre un bien اللي الثمن ديالو ناقص كنقولوا c'est un bien abondant, يعني موجود, حاجه اللي هي موجوده في السوق راه كيكون الثمن ديالها طايح. باغ كونطخ الحاجه اللي هي غار في السوق دونك راه كيكون الثمن ديالها طالع.
Donc fonction des prix ou l'information. Donc ils permettent d'orienter les ressources de manière efficiente afin de maximiser la satisfaction des agents économiques. L'incitation. Les prix ont une fonction d'incitation. L'incitation, motivation. Une variation des prix incite les producteurs et les consommateurs à modifier leur offre et la demande. يعني انا مثلا كنشوف ان هذا التليفون الثمن ديالو طاح في السوق، هادشي كي انسيتيني ولا كي موتيفيني ولا كيخليني كيحفزني انني نمشي نشريه حيت الثمن ديالو طايح. اوسي لو برودكتور ملي كيشوف مثلا هاد السلعه هادي الثمن ديالها طالع في السوق، هادشي راه كيشجعو انه ينتج ويبيع. Donc investissement, choix de production, technologie, etc. La coordination. La coordination تنسيق. Le mécanisme de prix assure une coordination qui règle le problème de l'offre et la demande. Donc, dans le meilleur intérêt de la collectivité, cette coordination obtenue grâce à des informations multiples et continues. Le mécanisme de prix amène la production optimale, c'est-à-dire une allocation aux ressources disponibles à la production des biens les plus désirés par la production. بالنسبة لا كورديناسيون شنو كنعني بها؟ يعني ان هاد لي ميكانيزم دو بري ولا سيستيم دو بري، يعني لا فليكسيبيليتي بري البري كيتزادو ولا كينقصو، هو باش كيديرو لي زونتربريز لا كورديناسيون دو بروبليم دو لوفر اي لا دوموند. يعني مثلا كنلقاو ان لوفر كتير ولا دوموند قليل، دونك هاد لونتربريز باش تعالج هاد المشكل ديال لا فيبليس ديال لا دوموند كدير لا كورديناسيون باغ لي بري. يعني شنو كيديروا؟ كينقصوا لي بري، حيت عرفنا بان لا دوموند ايت اون فونكسيون دي كرواسون دي بري، كينقصوا لي بري، الا نقصوا لي بري لا دوموند كيتزاد. دونك يعني انا نقولوا ان لي بري كيدير لا كورديناسيون اونتر لوفر اي لا دوموند. يعني هادشي كيخلينا واحد لا برودكسيون اوبتيمال، يعني كنعرفوا شحال لا كونتيتي اللي خصنا ننتجو. aussi parmi les fonctions il y a la rationalité, العقلانية. La rationalité c'est un terme très important pour les pensées libérales, les penseurs Adam Smith, David Ricardo, etc. Le prix fait comprendre aux agents que tous leurs désirs ne peuvent être satisfaits faute de ressources. Ainsi, quand le prix d'un bien augmente, certains individus réduisent leur consommation. يعني أن les prix كيخلينا نخدموا بلا rationalité عقلانية. يعني لي ديسيزيون اللي كنختارو سو سون دي ديسيزيون اللي هما غاسيونيل. يعني انا مثلا عندي 100 درهم في جيبي، هاد 100 درهم بغيت نشري بها مثلا واحد لابيومون، واحد اللباس ابيومون. هاد لابيومون كيدير 100 درهم، دونك هاد 100 درهم باغ كونطخ كاين واحد لابيومون اللي كيشبه ليه نيت نفس لا كاليتي كيدير 50 درهم. دونك باغ لو ميكانيزم دي بري كنخدم لا راسيوناليتي، كندير واحد لي ديسيزيون راسيونيل. كنقول في بالي دابا هاد الحاجه هادي كدير 100 درهم غير وحده، شنو انا غندير؟ ناخذ انا جوج بالثمن ديال 50 درهم الوحده، جوج ب 100 درهم. دونك انا كندير ديسيزيون راسيونيل. et aussi parmi les fonctions ديالو هو l'équilibre. يعني le marché le prix, le mécanisme de prix assure l'équilibre du marché ولا l'équilibre de toute l'économie. نتمنى انكم استفدتوا من هاد الاكسبليكاسيون. هذا غير ليبيزود الاول. بالنسبه لليبيزود الثاني ان شاء الله نهضر لكم فيه على لي تيبولوجي ديال لي مارشي. دونك حاولوا انكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع لي زيليف لي زامي ديالكم، وتابوناو في لاشين يوتيوب ان شاء الله باش يوصلكم الجديد.